سلام خبركم تخاتل تيميروسات لو ما عند دما بتحدى قرب زحزن بتحدى خا إن شاء الله انتهينا هنبلون نخيل anyway after كيد خجلس أو يحشني أبونا قديم سنة طباوي تقالا ساي هاجراوي رأس طبب برخة طبب أبقى تقرنيا برخت زهبنا دمزاوي أبونا برخت من قصاب بأمبل 87 عدميو تسوي له مالتي حجي كابزي مبقس جيرنا دما مجمرتا أبركتو بخميو نبرخت من قصاب ويكا أيانا أبونا برخت من قصاب بخمينا كنت أمتو تلنا زي مسوات زي حجي أمونغو موتن أمونغو مسوات زلو في اللي نندر مالتي حجي موت زغون سب معلتو أخيلو ناب عدز جهر مخادو عيترفون مالت كل سب كلاتنا عنا نسوم كلاتنا خن موتين حدا معلتي مبار اتنسب أمونغو موتن أمونغو مسواتن في اللي يزهبو اتي أب بهوتن كلو زجبرو قياتات تأمرات تاريخات أبركتوتات بمولو أمزيوم ناتو شمو مالتي تاريخ نبلو نسو مالتي نسو قديفون دحر كيدو إذا سبزي مويتو ديكون كاتبلو تسوي خاتبلو مخنياتو نتاز نبرتو هيوت أزي عبقوم نجر جير الله سلازي خدا مالتيو مخنياتو موت انتخوينو موت نخلاتنا معرة خقبرنا نكلو عمريت بهيوت نكلنا زقدفنا يو تاريخ دما نخلاتنا يفلالينا مالتيو انت دا كان حسوم ميركا بحسام كان كان خان تذكر كان بعل هتلر مالتيو انت دا حياواي لواه نيركا حداق نيركا كان بعد نيلسون مانديلا بحدقاتات كان بناي غريتا تكبارات كان دا تذكركات نبر سلاماو تقالا ساين تنيركا كان بعد مهتما غاندي اتسلاماو تقالا ساين دا تبهالكا تاريخكا نزن تقلت دا تنقري خيد مالتيو كم إيدا أمين دادا كان مرحا هاجر نتنيركا بهوت مسحالفكا ايزا ارمينزي كندز دمن دي افسيسو دا تبهالكا تذكر كم بعد ستالين كالوت نعات ابنتات كنوسد نخلينا مالتيو أبسنة طبون كم بعد إسيات سجاي عبيت في الرياض زفرها انتخونكا كم زعينت في الرياض سجاد فنديو إن دات بهالكا موال إن دات تذكر كاتنبر كم بعد أبونا ويابا حقونا بعدمه برخت من قستاب برخت مبزهاب كا انتخونكا دما اتتببنيا اتكياني اتكرار واقعي اتزيامي اتهاجراوي اتننويح الزمن أبسنة طبب عالم تصنيحو عابي أبركتو قد يفوز خده بحر تسويو تبعد مالتيو سلازي أمونغو مسواتن أمونغو موتن زلو في اللي عفت بيه واتكلنا خط قبرهم نجري أبونان أيانا برخت من قستاب قال ما سوه تعاونتي ويكانا اشتغلعو بسمعيت دنا أسو دبولو قال اللو كل جزي هم تقدم حجون زهامنا نزبلنا أب جزي إرغانون قال سبات زو توارازيو قال سبات نيروم يم مالتيو تزقرب نجرجن ببرخت من قستاب هو رازة زخيل مانم عبزا ساعات زيا يلن بفلاي زون قلعو مالتي يترف كندناتوس كند فرقناتو قوا اي غبرنان مالتي سلازي ابونا برخت منقستاب اب عبيت قانقوا تግርኛ اب مخسكواس هاجراውነት اب ني ኤርትራ ፍቅሪ ህዝቢ ናሃገሩ ከፍቅር اب معزاز ዝገበሩ አበርክቶ اب ታሪክ ወትሩ ስንድዩ ስለዚ ድማ ኩሎም ታሪክ ሰሪሖም ዝሓለፉ ጀጋኑ ስዋኣት እንበር ሙታን ዘይኮኑ ምክንያቱ ሞይቱ ትብሎ ሰብ كم سب نيوتو اوكي كاب جزء سوناتو تاريخ الله ابسدرو اب جزء جن افتناتو فاميلي طرحت حاجه مسترفي مالتي جن تاريخ كوانت لو اتجن ناي هاجراوي ወይ ከዓ ናይ ኣብ ብዙሕ ህዝብታት ኣብ ልብ ብዙሕ ህዝብታት ዝሓደረ ታሪኽ ይዘሎ ማለት ዳትስ ዋይ ድማ ንዘንተ ዕለት እንዳተዘከረ ካብ ውልድ ወለዶ ድማ እንዳተኸብረ ክነብር ንሪኦ ማለት እዩ ስለዚ ኩሉ ግዜ ስው እንትኾንካ ኣብ ልብ ህዝብ ነባሪኻ ብፍላይ ከዓ كم بعل أيانا برخت من كستاب بسنة طب جرك قبل بكل سبز حدر كان تونكا كابز عالم سجا خايدا خيدون بر منفس طب كان كل جزء بز عالم الله مالتي سلزي زي ناي أبونا برخت من كستاب حق مزرام ناي كميرون ولا قا نتفكرهم سبات تفكرهم سنة طوائن تفكرهم تواساتي تفكر عديها تفكر أبوها بموت كفليه كهلو ويدما مسوات كفليه كهلو حزن قاس مع كان تخونه بتحد وجنجن كم بعل أيانا برخت من كستاب أبزناتهم عدم خمزناتهم قوم نجر جر كان دحر حليف كاس إزي تصقاي كابز زعب تصقاد ما كتو عبز عالم كله يكلن سلازي نبعال أبونا برخت من قستاب تي تاريخهم تزقودفو حدقتات تقرصتاتهم نعم براهيد ليناي كتو نبعت جنايد للنور كي تعرف نبع خليسة قل نبعت زيد الإسلام تاي مغنياتو سي
እዚኦም ኣቦዚኦም በቃ ኣብ ህይወቶም ዓብዪ ሓወልቲ ገዲፎም እዮም ከይዶም ኣብቲ ልክዕ ዕድሚኡ ከዓ ኣብ ምሻሎ ከም ዝተፈላለየ እንደጋጥም መቸም ናይ ሞት ነገር በዚ ኮይኑ በቲ ግን ኣብ መበል 87 ዕድሚኡ ድማ ዕድሚኡ ፀጊቡ ኣብ መወዳእታ ድማ ካብዚ ዓለም ብስጋ ተፈልዩ ማለት እዩ እዚ ፀጋይ ሕጂ ገለ ሰባት ኣብ መስዋዕቲ ናይ ገለ ደቂ ሃገር ወይ ከዓ ኣብ ገለ መስዋዕቲ ምክንያቱ ንኩሉ ብፖለቲካ ዝርኢ ሰባት ከባጩ ይኽእሉ እዮም ከድካ እምበኣር ቋዓሰይ ገለ ክብሉ ይኽእሉ እዮም ግን ከምዚ ናይ ኣቦና በረኸት መንግስቲ ኣብ ዕድመ ፀጋ ጥበብ ንኩላትና እንተሂብናስ ኩላትና ዕድለኛታት ኢና ማለት እዩ ስለዚ ብከምዚ ዓይኒ ክሪኦ ይግባእ ህዝቢ ኤርትራ እዚ ሎሚ ጋጢሙ ዘሎ መስዋዕቲ ከምቲ ቅድሚ ሕጂ ኣብ ኩሎም ኣብ ስነ ጥበብ ዘጋጠሙ ከምዚ ድልድል ፈሪስና ይብሉ እዮም ብዙሓት ሓወልቲ ወዲቕና ይብሉ እዮም ብዝኾነ ኣብ ስነ ጥበብ بعين سنة طبب تاريخايو كساراونا يبلون يعني حجي كوملو بلمدي اب سنة طبب كسيرو قال نو بعلى بونا برخت منكس اب سنة طبب صبوق غيرهم حنبيسهم بعمق تفتشهم بك از اخلهم كساب علته ارغانهم زحنبسلو طبباوين سلازي كومو خا بوزحات سنة طبان كافريلو وحدات منالبات ابزحي وحدات قال كتعك متصخي بكن بوزحات كافريلو مالتي بوزحات هاغراوين درفت فريمالو بوزحات تقالستي بوزحات هاغراوين بوزحات ونامات كا فريم አለው ማለት እዩ ስለዚ ብከምዛ ዓይኒ እንድሕር ኢናዮ ከም በዓል ኣቦና በረኸት መንግስቲ ኣብ ዝኣመሰሉ ስነ ጥበባውያን ጠቕላላ ዓብይ ክብሪ ዘለዎም ሓወልቲኦም ማለት እዩ ስለዚ ወትሩ ድማ ንሕና ነቲ ስነ ጥበባዊ ጉዕዞኦም እንዳድነቕና ነቲ ዝሓደጉልና ዜማታት ብኡ ዝያዳ እንዳተመሰጥና ክንከይድ ኢና ግድን እዩ ከምዚ ሕጂ ትሪኦም ዘለኹም መንእሰያትና ሎሚ ናይ በዓል ኣቦና በረኸት መንግስቲ ኣብ ዝተፈላለየ ዓይነት ደርፍታት ኣብ ዝተፈላለየ ክሊፕ ኤዲት ገይሮም ክትጥቅዕዎ ገለ ምስ ረኣኻ ለካ እቲ ታሪክ ዝገደፈስ ወትሩ እዩ ዝዝከር ክትብል ይገብረካ ማለት እዩ ተሃገራውነት ፍቕሪ ሃገር በዓል ኣቦና በረኸት መንግስቲ ኣብ ብናቶም ብስነ ጥበባዊ ስራሓቶም ብዙሕ ዝኾነ ሰብ ጎስጊሶም ናብ ቃልስን ናብ ሃገራውነትን ዝዕሰሉ እዮም ሕጂ ብዙሓት ክነቕፉ ይኽእሉ እዮም ከምዚ ኢሉ ዝብሉ ኣለዉ ኣብ ፖለቲካ ቆልዑ ማለት እዩ بفلي عبز بقول بافتح زكايد برغت من قصاب كم زجيرو سبزة فدو سبزة بلدو قلزو بلو زيهم كل جزء توم تصرى هاجرن حزبن زخونا أكلات يوم مالتيو سلازي أبونا برغت من قصاب كم كل زيجا إرتراو زيجا عبتي زمانون زنبرة نجر عمت بخرارون بسنة بابون دوز بلا بحر دمس قوي إزت راح يدما كقلت صوم كم التنون زخيل مالتيو كابز دما كم من إسيات أب هاجراونت كن مهار أب سنة طبب كن كافل كنخيل مالتي خاب أبونا سو برخت منكستاب مالتي سلازي بخمزي أنا بمقنعة علة مسواتي برخت منكستاب بخمزي إذا قلت أنا مسواتو سلازي نملأ حزبي إرترا نملأ صدر بيت سنتقب نملأ صدر بيتو صنعات يهابي بالمالتيو حربنيا عين برونيو تاريخ يزور رس بحالا لو مالتيو سلازي كومو دما حربنيا سنتقباو دما طباوي يزور رس እንታይ ደኣ ንሱ ግን ኣይነብርኒ ማለት እዩ ንምንታይ ዘይነብር ሕጊ ተፈጥሮ ስለ ዝኾነ ንሕጊ ተፈጥሮ ድማ ሓደ ኳ ክስዕሮ ዝኽእል የለን ማለት እዩ ኣፍታ ራይት ታይም ኣፍታ ሰዓታን ጊዜኣን ናብ ዓዲ ዝገርካ መኻድካ ኣይተርፍኒ ማለት እዩ ስለዚ ንሕና ድማ ታሪክ ዘይብልና መዘከሪ ዘይብልና ብፍላይ ከዓ ሕጂ መዘከሪ ታሪክ ዘይብልና ክብል ከለኹስ ብሕማቕ ታሪክ ልዕሉ ኩሉ ብሕማቕ መልሓስና ብሕማቕ ግብርና ብኽፍኣተ ብዝመሃዝናዮም ክፍኣታት ብዝሰራሕናዮም ተንኮላት ብዝዓንቀፍናዮም ሰባት نسبات بزعن كفنا يوم انكفاتات زي كنا نذكر زلنا بحدا عبقهم نجار بتاريخ بسنة ببديو whatever بتصبق تجبار ديو بزتفر عليه عجباب سب تاريخ قدي فوق حل فخلي مالتيو سلازي تاريخ قدي فهم زخود دما ما فطور ورازي لو ما يكلن سب تاريخهم دما فتيخات سليكا وترو قبل بخا بخم يهلو بزيماتاتهم بدرفتاتهم بتي هاجر زبركتو أبركتو نهزبي زبركتو أبركتو نتي قانقوا تغرينيا ام عقاب زغبروا أبركتو بجكا نعدان موغوسن كبرن كاله كتبو ماي كالن ولا انت دلخا مالتي ولا انت تتصارفكا ولا ان تدربخا ولا وح تبلكا ولا تغازمكا اتناتهم كبري كتفرسو كتو ايتخلن مالتي مغنياتو بدمصي انا بس تسرح من دقسي بتايد بحال بدمص دمام يفرسن يودي زبحال سلازنا يقال سبات تاريخ دما كسرح كله بتجبات ነገር እምበር በቤላ ቤሎ በወረ በሰበይ ሰብ ካስተሰርሐ ስለዚህ ይኮነ በخمس ምክንያት ድማ ከተቀይሮን ከተህስሶን ከተአይካል ደጊመ ንመላ ህዝብ ኤርትራ ጽንዓት አቦና በረኸት መንግስታት
ባህር ስነ ጥበብ በረኸት መንግስታብ ወይ ዶክተር በረኸት መንግስታብ መንግስተ ሰማይ ዋርሶም ንስድራ ቤት ጽንዓት ይሃብ ንስድራ ቤት ስነ ጥበቡን ጽንዓት ይሃብ ክብል ይፈቱ ይቀንልኝ